الشر اللي غاديك، ما فهمش تنحيو في النداء غادي ولا شنو؟ وقت الغضب تلموا الناس الكل هنا يا خويا، خلينا نحكيو على حق. تلموا يا رجال، جايين نحن مادام هاني كوحيده فنانة في حمامات اللي موجودة هكا، على الاقل نحكيو على الفنانات، على العازفين، على كل شيء يا خويا. راهو مش معقولة هكا، مش معقول متنشرين غاديك، ما فهمش. تلموا الناس الكل اخويا، نحن خوات هنا على ساعة، على خدمة الليل، على الزوالي ما لقاش كيفاش يخلص كراه، ماء، ضوء، دم، سكر. تلموا الناس الكل خويا، اللي متنشرين غاديك يتلمونا الناس الكل، يتلمونا الناس الكل. اما رانا نحكيو على حقنا هنا، تلمدونا الناس متنشرين غاديك، ما فهمتش. تلمدوا خويا، كفنان، كعازف، كمولى محل، ك serveur، ك sécurité، كتاكسيات، حتى تاع الحماصه جاو. راهو عيب وخويا، تلموا هنا، ماهوش وقت ضحك. جملة واحده، اللي يحب يضحك يروح لدارو، واحد يعلم بيه ربي. انا عندي بنيه عمرها عام والناس كل تعرفني، عمرها عام اخويا، واحد يعلم بيه ربي، لا نفقه لا حد شيء، واحد يعلم بيه ربي. امي البارح ما نجمش نهبط الدوز خاطر هزيتها تعمل فيه chimio، وجبتها من شارل نيكول وحطيتها هنا في الحمامات. جيت مع اخواتي رجال هنا، sécurité يات، gérant ات، مالي محلات، عازفين، فنانين، serveur، femme de ménage، خاصة femme de ménage. على الأقل نحن نلقاو femme de ménage مسكينة تبدا تمسح في التواليتات في الليل باش تعطيها دينار و 2000 فرنك. ما تلمديني غاديك، ما تنشرينيش. نعم، فاش تستناو غاديك؟ هما يعطيو في واجبهم الفوق، نحن خويا نحكيو هنا. صحيح كان كلامي غلط تتكلموا. باهي، بالنسبة لي انا عارفوا على الزوال يا خويا، عارفوا عارفوا، اما رانا الناس نضاف ومتربين، مش بكلام زايد، مش بتطيح قدر. اللي قاعد يبقبق ويقطع ويريش غاديك يوقف كراش الكاميرا هنا، كراش الكاميرا. يزينا، رانا كلينا 3 شهور اللي تعديت المرة اللي فاتت، خلصنا، رجعنا نخدموا، خلصنا الكريدي تاع 3 شهور. الى متى باش نوصلوا هكا؟ الى متى يا خويا؟ ماناش لا طالبين حتى شيء، لا طالبين منح، لا طالبين قروضات، لا طالبين حتى شيء. طالبين لا لا، عندنا حق في المنحه. لا بابا، لا. سامحني سامحني سامحني. عندك حق في منحه. اسمعني. واي فنان عنده حق في منحه. يا ودي ما تحكيليش عن هو منح. هو المواطن العادي يعطوه 200 دينار، احنا لا حسبونا فنانين ولا حسبونا مواطنين سامحني. عاديين. نحب نحكي logique، راهو المنح راهي ماناش نحن ماناش نعارك على فنان. انا نحكي على خويا ال sécurité اللي يحمي، نحمي على، نحكي على خويا ال sécurité اللي يحمي فيا في الليل كي يشد الميكرو وتقول عليا واحد، نحمي، نحكي على ال taxiste اللي يخدم، نحكي على ال femme de ménage اللي تسيق وتنظف في التواليتات في الوسخ نتاع الناس والردان، نحكي على ال serveur اللي مسكينه من 7 نتاع العشية حتى 5 نتاع الصباح وهي تنظف. عايش خويا، تفضل مدام، تفضل، ميرسي، تفضل، والاخر باش تروح ما تروحش حتى ب service. نحكي على اي يا 1000 واحد، شكون خدام 200 دينار؟ اعطيني شكون خدام. باش نحكيو على المنح باش قبل ولا تو؟ سامحني، باش نحكيو على المنح، مانيش نحكي على منح كفنانة. انا كفنانة بعينيا شفت ناس خذات، ناس خذات وما عندهمش احتراف، ناس خذات وما عندهمش احتراف. انا عندي 10 سنين عندي احترافي فنانة، انا وزهرة امين الوحيدين موجودين هنا محترفين. في الاخر ما خديناش، ما يسالش، حملنا حملنا يا شيشي عشق، حملنا وسكتنا. فنان ما نقدمش لوحدي، انا كنت معهم، سوى سيد معتمد وسيد رئيس بلديه وجماعه الامن. قال لك احنا ما نجموا نعمل لكم حتى شيء، فما سلطة اعلى منا. اعطيني حاجة باش نجم تعمل لي. قلت له عندك الماء والضوء وال CNSS، شوف لنا فيهم حل. كلم tout de suite بالتليفون، كلم الاقليم نتاع نابل، قالوا باش يجيوك الفنانين واللي تابعين الفنانين وال portier ات واللي عندهم restaurant ات مش توقفون من الوحدات بتاعهم. معناتها غني انت، غني، هزوا هزوا l'affiche بتاعكم، شيلوا، قولوا فنان. هكا نسد الميكرو معناه نقولوا رانا. يصير انا كي نحكيو مانيش نحكيو على فنان بركة، انا كرهتها اسمع حاجة اسمها فنان، مانيش نحكي جي عزيزي، راني مش نحكي عليك، راني نحكي على الزوالي اللي يخدم في الليل، حتى اللي يبيع في الورد يا رسول الله. بيه كلمة تو قدامك. مانيش فنانه، اني بنيه زواليه، امراة عندي بنيه، بحكي مع الزواول اللي يخدموا في الليل الكل. مانيش نحكيو على فنان، لا فنان لا عازف. يا خويا نحينا انتم فيها، خلينا نخدموا، مانيش طالبين لا مش خلصنا لا خلصنا لا. سامحني، نعطيك exemple. كيفكم، انا كيفكم، انا كيفكم، ضوي مقصوص، اقسم بالله ضوي مقصوص. شرف مين؟ ما نجموش، ما نجموش، ما نجموش، ما نجموش. سلطة عليا، سلطة عليا. اكيد. انا علاش انتخبتوه؟ هاتوا واخر. انا مش نستنوا على النقطة. انا بالنسبة لي انا قلت شو تيجي تعمل؟ ما حسيتش. لحظة مارك خلينا نتكلم مع شوية. قلت شو تيجي تعمل لي انت كرئيس بلديه ولا كرئيس معتمد؟ هو الرئيس بلديه responsable. الوالي معتمد شكون؟ يا تجي لهنا. شنو 7 ملايين؟ خلينا نوريو شنو اللي كانت 50. انا ما دور ما تبقاش تشتكي. خمسة من الناس عندهم ساعة واقفين قدام. يا مش اللي فيه الوقت غادي. هبط لي خويا انا معاك. شوف لي حل، شوف لي حل. تحكي معنا شوف لنا حل. ولا لي حل نحن اي حلول اي حلول صار. يا بطل الناس. غير صيب علينا منها سياسيس ومير ودرا شنو كي تظن كل ثانوية. انا كان بلديه ما نمشي نعمل حتى شيء. هذا نمشي ملا لحظة لحظة، هذا نمشي نسرق انا ويجي خلي نحبس. هاي خلي يسرقوا بعد يقولوا لهم راكم الطريق وتبيعوا في الدواء وما نعرف شنو، ما لازمش يعملوا لكم مالك، يقعدوا شادين الحيل باش تهز باش يعلقوا تيجي. علاش تسمع نقول؟ معناها نحن حيوانات يعني يحبس يحكي معانا، الشعب هو اللي انتخبوا هذاك. اسمع بعتني ايه يحبس يحكي معانا، مش يسمع يحبس يحكي. نعم يا شيخ. الناس ما المحلات نستناو ونحن ناس نضاف وناس متربين هاي شكلتي توا كي كنت ما عملوا شيء تقولي يعني نتحكم مسؤول الدولة. واحد 46 مليار رئيس حكومة واللي بعده ضرب واللي بعده ضرب واحنا قاعدين هنا نغزروا. الشعب يموت. خلينا نموتوا بكورونا خويا ونموتوا بهز الفلوس. ما تعبوا على الكراسي من الوالي من البلدية من كل على بعضها، اللي يقرا جديد واللي اولاد يقراوا شكون خلصهم؟ تحبوا نسرق بعد يزوني مجلس حيوانات. اطلع من البرنامج. هكا تحبوا. ما تحبوش واحد يخدم معناه عنده صغار. شكون تكلم ما يعرفش، الناس الكل تكلم، تحبوا سكروا كياس سكروا كياس، لا لا سكروا كياس. علاه هاك في سيدي بوزيد عجل وسخط وسخط وخايفين منه، واحنا واقفين سلمية يبعث كياس علاه. والي في داره قاعد تصدم ليه كل شهر يضرب، وجوز كراب كربة عيد وكربة اللي هو، وبنوات l'essence وال trafic في البنوات l'essence. واحنا نخدموا من 8 ل 4 سكرتوها. باهي كنا من 8 تاع الليل ترجعوا ل4 شكون جي؟ فما واحد 4 يمشي يعمل فطور. الهم تعودني البلاد الخراب، كل رئيس حكومة يجي يسرق، كل رئيس حكومة يجي يسرق، كل وزراء، كل رئيس حكومة عنده 20 وزير و40 كاتب عام و40 سخط يسرقوا الدولة ويقطعوا ويجيو غيرهم. هذيك هي السؤال الموجود في تونس، ما فماش سلاحات تونس. يا خويا نحبوا نرجعوا نخدموا، نحبوا نرجعوا نخدموا. البارح ضربونا بالغاز، يعني من الاخر راهم حاقرينا. البارح ناس فنانين وعازفين وناس تخدم بالليل يجريوا والحكموا من غير ضحك، والحاكم يجري ورانا. بالحق العبد تذلينا تضربنا بالغاز، اكثر من هكا ما ثماش. تضربنا بالغاز، نحبوا نرجعوا نخدموا، مش مشكلتنا ماء وضوء وصيانة ساس، نحبوا نرجعوا نخدموا. تو هذوما الكل خلصوهم وحدنا. هو الغلط. client ما عادش ولا يجي باش للمطعم. انا معناتها انا راني حريف، مانيش حريف، نعطي في وجهه النظر نتاعي باش فماش ما نعاون. la basse saison شنيا؟ عندك نوفمبر، ديسمبر، جانفي، فيفري، مارس، هذوما ال5 شهور هذوما déjà المعلميه ils souffrent، مخنوقين، ما ثماش كليونات، ما ثم حتى شيء. يحل الباب يسكر الباب، اذا كان عنده زهر باع شويه، هكاك جاو شوية كليونات باش هو زاد عنده الحق في شويه bénéfice زاد، بخلاف الكرا، بخلاف الضوء والماء، باش يعيش يوكل ولاده ويخلص الماء والضوء تاع داره. alors les basses saisons وليزي كورونا وليزي ما ثماش حاجة اخرى. الحمامات باش شكون تخدم هي ولا سوسه؟ الحمامات نخدموا بالتوانسه، نخدموا بالسواسه، نخدموا بالشمال الغربي، نخدموا بالوطن القبلي. اذا كان déjà déplacement من ولاية لولاية معناتها لازم تكون ما تجيش منه تعمل déplacement باش تقول له راني ماشي باش نتعشى في restaurant كذا.